السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الإخوان والأخوات؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبألف خير. اليوم الإخوان غادي نتحدثوا على قف ديال البراجات. يعني الإخوان ملي كنلقى قف سواء عند رجال الدرك الملكي أو لا عند الشرطة، خاصني ولا بد نلتزم ديك قف، يعني نوقف نماركي قف ديالي ونتسنى الإشارة من أعوان السلطة. حيت دابا الإخوان شحال من سائق شنو كيوقع له؟ يعني كيلقى ديك قف في ال barrage ديال البوليس ولا ديال الجدرمية، كيلقاها كيوقف، ولكن ما كيتسناش الإشارة من أعوان السلطة كيدوز. وهنا الإخوان داك السائق راه كيتعرض لمخالفة ديال 150 درهم. إذا الإخوان ردوا البال دائما، الإخوان ملي كنلقى قف خاصني نوقف، ولكني نتسنى الإشارة من داك عون السلطة حتى يعطيني الإشارة ديالي، يعني يعطيني الإشارة باش أنني ندوز، عاد يمكن ليا ندوز. كنتمنى هاد la vidéo ينال الإعجاب ديالكم، وإلا عجبكم دعمونا ب les likes وبشي commentaire وبارطاجيو الفيديو لكي تعم.